أيهما أفضل، العشر الأواخر من رمضان أم عشر ذي الحجة؟ عشر الأواخر من رمضان أفضل من جهة الليل لأن فيها ليلة القدر، والعشر الأول من ذي الحجة أفضل من جهة النهار لأن فيها يوم عرفة وفيها يوم النحر وهما أفضل أيام الدنيا. هذا هو المعتمد عند المحققين من أهل العلم. فعشر ذي الحجة أفضل من جهة النهار، وعشر رمضان أفضل من جهة الليل لأن فيها ليلة القدر وهي أفضل الليالي.